السلام عليكم. اليوم عندنا عقل مال هونداي ماتريكس، هذا العقل SIMK 41. هذا العقل تسوي له EMU off. طبعا هذا ال boot السادس pin، نفس هذا 41 موجود، نفس 43 ال boot والمخطط هذا هم نفسه. عندك رقم 3 حار، رقم 2 بارد، رقم 22 حار، و47 K line. وهذا المقاومة 1 كيلو. هسه نفتح المبرمجة. طبعا أنا دورت، أنا أول مرة أسحبها. هذا الحمد لله اشتريته وسويت له EMU off. هسه دا انزلكم هذا الفيديو لان دورت طبعا على اليوتيوب، دورت حاولت، ماكو برنامج يسوي له EMU off الا تعديل يدوي، وانا حليت المشكلة. تختار هنا، أنا اختار السي 16. طبعا الكيتاج الصيني تسحبه، من تسحبه بنهاية تسيب الملف تعطي error بال checksum. K 3 حاليا عندي متوقف التحديث. هذا هنا نختار السي 16، وهنا BSR mode، وهنا نختار الخيارات الموجودة. هنا عندنا 43 41. هنا نعطي read. هذا اتصال العقل. الآن نقرأ عندنا الملف. حلو. أني حررت العقل، ما عندي إشكال بيه. هذا الملف ال EMU off موجود ويانا، هذا ال off وهذا ال original. تسوي بينهم مقارنة لما نسحب الملف، هذا ال original وهذا حاب يغير كيف بعد. أنا حاب اتجاه هاي النقطة من هنا السادس بن مربوط على البارد. هاي كملت عندنا المبرمجة، الملف ينسحب. أما ممكن يسحب ال EEPROM ولا لا؟ ال EEPROM ما سحبه. EEPROM، ما اقدر اسحب ال EEPROM.